كتبت كتاب. واش معكم لامين، مرحبا بكم في هذا الفيديو جديدة. En même temps big announcement شريكي، انا كتبت كتاب. هاوليك الكتاب اللي كتبته اسمه Mermaids Are Real، كما كتشوفوا هاهم ديك الكتابات كاع. واليوم ان شاء الله بدينا la vente officielle تاع هذا الكتاب. Visitez la page officielle واسمها mar-8 novel، معناتها Mermaids Are Real novel، la page officielle تاع الكتاب، ولتماك تقدروا ديروا les achats. وفي la fin تاع la vidéo نزيد نفهمكم en détail كيفاش تكوموندي واش يجي مع الكتاب. كاين واحد الافكار هكذا. حاليا الكتاب راهو كيدير 900 دينار جزائري، يعني prix تاع الكتاب اللي تصيبوه في المكتبات، وال prix officiel تاعو هو 90000. Sinon la vidéo هذه اليوم نحكي لكم كيفاش تنسبيريت وجاتني l'idée نبدا نكتب هذا الكتاب والحكاية complète de A à Z. يا حسرة على nostalgie كي نشوف الكتاب هذا يا شريكي، كي راني نشوفه قدامي هكذا راني قريب مانيش مآمن، مازالني نشوف هكذا وحاير شريكي هذا انا كتبت هذا اخو. المهم الحكاية هذه تعود الى اكتوبر 2015 اللي هو كان العام الاول تاعي تاع la fac. ديت الباك انا في 2015 ودخلت في سبتمبر la fac. في اكتوبر كنا هذاك وين بدينا ندخلوا نقراو عند quelques profs quelques modules الاخر. كانت في واحد الكلاسه الله اعلم اذا مانيش غلط تاع study skills، ال module اللي كنا نقراوه هذاك النهار هو study skills. وكانت الحصة الاولى كاع ال prof راك تعرف بلاصة ما دير cours ولا حبت تتعرف علينا، قالت لنا نسقسيكم سؤال واحد بواحد، تقول لي اسمك ولقبك وعلاش تحب l'anglais وعلاش خيرت تقرا anglais. تسمى انا كنت من الاولين اللي ريبونداو هاك شايف، باش نحيها من الطريق ونعاود نتكسل نرقد الله الله، خاطر كنت vraiment ملقي. ما عرفتي دي واش استاذ ça va، قلت لها my name is لامين. قالت لي لا لا عطيني full name. قلت لها my name is لامين لياس عماري. واش نزيد لك l'adresse، نعطيك numéro téléphone، بصح شنو راه مكسر شغل درت blague جاي هكذاك بصح ضحكوا كاع ال prof ضحكت donc انتيك. وسقساتني قالت لي وعلاش تحب anglais؟ قلت لها parce que هي اللغة الاجمل كاع في العالم. Par exemple كي تشوف الافلام en anglais خير من اي لغة واحدة اخرى من الاخر، شغل تحس ب un certain goût هكذايا. كملت la réponse، حطيت راسي فوق الطابله ورقدت، يعني غمضت عينيا ماشي رقدت، حتى فجأة نسمع صوت هكذا من بعيد يقول Hi, my name is Faith Stewart. I love English because it's so beautiful and I used to believe in mermaids when I was a kid. نرفدت راسي هكذايا باش نشوف او كنت النوم ولا réponse تاع الصح هذه قالتها طفله. قاعد نشوف فيها الطفلة هذيك وسمع فيها كي كانت ريبوندي على سؤال، وبعد درت ها okay nice. كان عندي واحد صاحبي في هذاك الوقت كان يريح معايا في la fac، لقيته هذوك الايامات، قال لي هو واش لابين سمعت واش سمعت ولا واش؟ طفله كانت تامن بحوريات البحر يا عمري عليها. نظرت لها قلت له نقول لك حاجة، راني sûr بلي مازالها تامن بحوريات البحر، ونزيد نقول لك حاجة عندها الحق. شطح نعاود نحط راسي فوق الطابله، ما قلت nah واش درت، فتحت ال cahier قطعت ورقة منه وبديت نكتب. تنسبيريت هكذا بديت نكتب، ضحكتني الطفلة قالت نامن بحوريات البحر، بديت نكتب I believe in mermaids. بديت نكتب ايماجينيت حكاية تاع طفله صغيرة هكذا اللي تامن بحوريات البحر هكذا، وكتبت الصفحة الاولى كاع تاع هذا الكتاب. الصفحة الاولى كاع دوك تشوفوا تصويرتها هنايا، هي اللي كتبتها هذاك النهار فوق الطابله هذيك على جال الطفلة هذيك. بصح هذاك النهار هذاك واش كتبت؟ كتبت غير الصفحة الاولى. خرجنا هكذايا من الكلاسه، عاودنا تلاقينا في les couloirs، لقيت صاحبي واقف مع الطفلة هذيك وطفله واحدة اخرى صاحبتها كان يقصر. من بعد رحت قلت له واش يا خو راك دير في les nouveaux amis ما تعيط ليش؟ Of course جماعة هاد les conversations كاع كانوا in English، parce que تعرفوا حنايا تاع بوزريعه نقراو English، كنا عميقين، حنا عميقين نقراو English نهضروا English هذه. المهم les conversations كاع كانوا en anglais، تما you can imagine them if speak English. قلت له واش راك دير في les nouveaux amis وما حلبتنيش واش بيك ما عرفتنيش؟ قال لي روح لا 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 ايا عرف على نفسك. قلت لهم واش السلام عليكم انا لامين. نطقت الطفلة قالت لي لا لا انت سامي. I was like ها no انا لامين واش بيك؟ قالت لي لا لا انت سامي. قلت لها شكون سامي هذا؟ قالت لي مول سكوبيدو واش بيك؟ قلت لها شاقي، ايه l'original شاقي. قالت لي سامي ونعيط لك سامي. قلت لها okay. بعد درت هكذا ودرت لها قلت لها تسمى حوريات البحر. الطفلة مسكينه حشمتي ولا وجهها احمر. قلت لها ما تخافيش je trouve pas ça bizarre ولا عفسه هكذاك. En effet انسبيريتيني بزاف. قلت لها كيفاش؟ قلت لها ماشي موافق نسبيري العباد على بالك. مادام تماك من ال classeur تاعي جبت الورقة هذيك الاولى اللي كتبتها في كلاسه، قلت لها هاك يا قراي بنفسك. شدتها هي قلت لها بديت نكتب فيها هذه مور ما قلتي انت يا بلي كنتي تهمني بحوريات البحر، وقراتها هكذا وعجبتها. قالت لي please do not let me hang in there finish the story كمل l'histoire تعيش. عجبتها بزاف وانا I was like. Yeah، انا حنكملها، وكتبت الكتاب على جالها. Yeah، خدالي بزاف الوقت الكتاب و procédure صعيبة بالبزاف شريكي. وشنو mais كتبت على جالها؟ parce que عجبتني بزاف الطفلة هذيك. كنت كل ما نكتب ثلاثة أربعة صفحات نعاود نولي غد من ذاك la fac ونعطي لها ال cahier هذاك اللي بديت نكتب فيه الكتاب، parce que عاود كتبته في cahier وحده، شريت له كراس وحده، راك شايف. نحب انا نكتب بالكتيبه à la main، ب stylo في الكراس كي نتنسبيرا، راك شايف، ما نحبش نكتب في ال PC. كانت تدي معاها ال cahier للدار، تقرا دوك ثلاثة أربعة صفحات اللي كتبتهم وتعاود ترجعوا لي غد من داك كي نتلاقاو في كلاسه، وتخلي لي des remarques صغار هكذايا في الهامش، تخلي لي des remarques على الاخر على الكتيبة وتقول لي بلي صول yeah كتاب fort، كمل لك كتبه. وكانت début تاع الكتيبة تاع هاد الكتاب، en même temps début تاع histoire بزاف شابه اللي dommage خلاص عندها شحال l'histoire هذيك، mais bon كل ما نتفكرها نتبسم parce que histoire صح شابه. Donc كانت toujours تنسبيريني باش نكتب اكثر وباش نكمل نكتب هذا الكتاب، parce que originalement بديتو على جالها direct، ما انسبيراتني بديت نكتب، من بعد كملتو parce que كانت حلال. يعني نكتب ثلاثة أربعة خمسة صفحات، طلعت تروح تقراهم في الدار ونستنى كي تعاود ترجع لي ال cahier نقرا les remarques، هذا petites remarques. La procédure تاع كيفاش كتبت الكتاب، كيفاش كنت نكتب في الدار، كانت procédure صعيبة بصح كانت شابه شريكي. كنت نريح في البيرو، نشعل ال veilleuse هكذاك، والو فوق البيرو غير ال cahier نحطو ونفتح ويطيحوا لي الافكار، نبدا نكتب direct. ما عندكم جماعه، البيرو كان هامل، dictionnaire قدامي منا، les romans واحد اخرين منا، parce que كانت تلف لي، كانت صرا من داك نحصل نقول OK دوكا واش نكتب؟ نكتب the واش نكتب؟ واش نكتب؟ Mais مع الوقت كنت نكتب شوية ونحبس شويه، وضربت لي من هذاك الوقت في 2015، اكتوبر 2015 هكذاك حتى الجونفي 2019 باش كتبت اخر صفحة تاع الكتاب، قريب عامين هكذاك، عامين وشوية اخر صفحه، احسب اكتوبر 2015 لجونفي 2019. من بعد واش درت لتماك؟ Non، ما بديتش نيديتي فيه، خبيت ال cahier في بلاكار ونسيتو قريب عامين، على خاطر صراو عفايس هذاك العام اللي ديبريست على جالهم، ريحت قريب 10 شهور في dépression كحلة، ما حبيت ندير حتى حاجة. اليوتيوب وكنت ندير les vidéos parce que ديك العفسة ما نحبسهاش مهما يكون، بصح كانوا يخرجوا شوية لقيا على جال depression، نبان بلي راني مهبول، راني حزين، راك شايف. عاود ريبرونيت الكتيبة تاع الكتاب، و par كتيبة je veux dire ال editing، تسمى تحكم les chapitres اللي كنت كاتبهم، تسقمهم، تحسنهم، تزيد لهم شوية عفايس، توسع l'histoire وتسقم من ال grammaire، les fautes d'orthographe، ال vocabulaire الى اخره، وال style تاع الكتيبة bien sûr باش يكون متناسق. عاود ريبرونيت هذاك الشيء، الله اعلم في la fin تاع 2020 ولا début تاع 2021 normalement ولا عفسه هكذاك، مانيش sûr، mais كنت شغل نتاون نكتب شوية ونحبس شويه، راك شايف، حتى كملت كاع الكتيبة تاع الكتاب في سبتمبر 2021 غير كيما، وديسيديت نخرج نحوس على ديور النشر والى اخره. تعاملت مع بزاف ديور النشر، كاين اللي قالوا لي فايس ما عندهم حتى معنى، كاين واحد منهم يا جدك بانت لي دار نشر انتيك خدم عندها صاحبي، تعامل معايا واحد المعاملة شغل تاع دراري صغاري، حتى لقيت دار نشر انتيك اللي خدموا لي ووافقنا وسينيت معاهم contrat باش يخدموا لي الكتاب. ومن بعد جراوني شوية على كل حال، ما قالوا لي يوجد في شهر، هو وجد في قريب 3 شهور يا جدك، طولوا عليا بزاف، و en même temps كاين عفايس اللي شوية ما عندهم ثمنها، بصح معليش. انا المهم الكتاب خرج، وان شاء الله باذن الله نكون في la foire du livre هذا العام. نقدر ما نكونش، justement دي واحدة من العفايس اللي ماناش vraiment متفاهمين عليها، ما بايش علاه، mais نسي ال possible تاعي باش نكون. وتانيك في la page officielle، الانستغرام officiel تاع هاد الكتاب mar-8 novel، معناتها Mermaids Are Real novel، تلقاو كاع les informations nécessaires كيش تشري الكتاب هذاك وتشريه في هذيك la page، est-ce que كاين livraison ولا لا؟ لا كاينه livraison 58 ولاية والى اخره. دوك نكسبليكي لكم شوية عفايس صغار و la surprise اللي قلت لكم عليها في ال début تاع la vidéo، ومن بعد تخلص الفيديو. المهم اولا الكتاب هدايا السعر تاعو 900 دينار كي تشريه وحده، 900 دينار بلا ال prix تاع ال livraison. Les prix تاع ال livraison la page officielle تاع الكتاب تقولها لكم كاع parce que تكومونديو لتماك، وماش راح يكونوا حاجة كبيرة ما تخافوش. ال prix تاع الكتاب باش ولا 90000، عبالك ضاربت هكذا مع l'équipe de travail تاعي، راك تعرف ال manager كدا، l'équipe de travail، باش نديتيرمينيو زعما prix تاع ولا، parce que مانيش vraiment وحدي، هي الكتاب كتبته وحدي صح تاعي، بصح في هاد المبيعات مانيش وحدي، بصح هكذا تحاكمت تعافرت معاهم parce que ال prix original تاع الكتاب كان 150000، حبطته بالسيف ل 90000، قلت لهم no، community تاعي deserves better، en plus هذا الكتاب الاول تاعي لازم ندير ال maximum باش يكون prix minimum كاع، معليش ما نربحش بزاف لا يهم. المهم من 150000 حبط حتى 900 دينار، donc 900 دينار الكتاب individuel، وكاين box معاه اللي يحب يشري ال box معاه، ولا كاينين ثاني tirage au sort شباب راح يكون اول 70 بنادم يشري الكتاب. اول 70 بنادم يشري الكتاب déjà راح يكون مسيني يا في الصفحة الاخيرة يا في الصفحات الاولى، par exemple هنا ولا مسيني par l'auteur lui-même هو انا، وزيد نكتب لك فيه واش تحب. تسمى كي تجي تشري كتاب demander واش نكتب لك في الصفحة، de la part de لامين ولا from لامين to اسمك ولا لقبك ولا اسمك اللي يعيطوا لك به ولا اي عفسه تحب نكتبها تكون انتيك، ما تكونش عفسه جايحه باينة ما تزيدوش عليها. نسيني نكتب وكاع يكونوا مسينيين. اول 70 بنادم يشري كتاب يجيه مسيني، وما بين هذوك 70 راح يكون tirage au sort، يخرجوا ثلاثة من هذاك tirage au sort مع الكتاب يجيهم واحد العفايس. اول عفسه اللي هو هاد التريكو، ما من اللور عنده اللوغو تاع الكتاب، بالك تقولوا ولا هذاك التريكو هذا تاع Mermaids Are Real، tricot officiel تاع الكتاب. ثاني حاجة هي هذا ال mug هذايا shop، يجي فيه يا هاد ال poster يا هاد ال poster، تسمى من les deux côtés، راك شايف les deux côtés، هاد ال côté وهاد ال côté يكون واحد، يا هدايا يعني la couverture officielle تاع الكتاب، ولا هاد ال poster اللي هو تاني couverture officielle تاع الكتاب بصح ب style واحد اخر، وفي الوسط اسمك، الاسم اللي تحب نكتبه لك هنا. هذاك الكاس تاع هيذر هذاك شايف اللي هي ال personnage principal تاع الكتاب، donc اسمك هنايا ومنا ومنا وحده من هاد زوج تصاور، تقصر مع الباجا وتقول لهم كيفاش. ثالث عفسه هي porte-clés هذايا، parce que جا خلوي، كي جا خلوي انا حبيت نزيدو مع les produits هذوما، مع ال box هذوما. هاوليك ال porte-clés officiel تاع هاد الكتاب، فيه la couverture تاع الكتاب bien sûr. وثالث حاجة واحد من هاد زوج تصاور اللي هما les mêmes تاع shop، يجيك poster. voilà donc هاي شنو نعاود، 70 اللي يشروا الكتاب يجيهم كتاب مسيني bien sûr، وما بين هذوك 70 tirage au sort ثلاثة يخرجوا يربحوا هذا التريكو اللي هو tricot officiel تاع الكتاب و shop و porte-clés وواحد من هاد زوج les posters. voilà هو يخير ولا هي تخير. sinon هاد ال box هذا disponible باش تشريه تانيك الكتاب ويجي معاه tricot shop ال porte-clés وال poster. هاد ال box هذا يدير 250 الف، و même لو كان تشري ال box تدخل في tirage au sort، واذا la chance قالت باللي انت شريت ال box وربحت في tirage au sort، تما خرجت عندك الكتاب وال box راه عندك déjà وخرجت في tirage au sort، تما ربحت، يا نبعثوا لك box واحد اخر ولا نرومبورسيو لك ال prix تاع ال box. donc كيما تحب راك شايف ولا كيما تحبي. وراني sûr et certain باللي راح يعجبكم هذا الكتاب، l'histoire هذه راح تعجبكم بزاف. c'est un projet de passion، هذاك شغل this is my kid، this is my child، هذا ابني الكتاب هذا وليدي شريكي. والبنات راح تعجبكم l'histoire بزاف على بالي، parce que déjà personnage principal هي هيذر، وتتبع l'histoire تاعها ملي كان في عمرها 8 سنين حتى ولا في عمرها 18 سنة، و histoire شابه بزاف. انا مازلني مانيش قريب مانيش مأمن بلي الكتاب هذا خرج شريكي. ال links تاع كاع العفايس اللي ذكرتهم دوكا في la description لتحت. زيد لكم حاجة، العباد اللي متواجدين في Alger وشراو عليا الكتاب انا نليفريه لكم en personne، نجي direct ونسي maximum تاعي باش نجي en personne ونليفري لكم الكتاب، parce que يعني هذا الامر الكثير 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 اليه. هذه حاجة ما قدرتش كيفاش نوصف على بالك، تما ça me fait vraiment plaisir. و merci beaucoup على الدعم، parce que شفت دعم كبير بزاف في انستغرام ودعم كبير بزاف ملي بديت نكتب الكتاب، يعني ملي بديت نقول في الانترنت بلي نكتب في كتاب حتى وين خرج حتى وين لونسيتو، الدعم اللي كبير كان هذا كاع. الله يحفظكم ويجازيكم خير، وشكرا جزيلا جزيلا. ان شاء الله اذا الكتاب هذا ينجح نديرو ترجمه français عربية، mais هذيك plus tard ان شاء الله. sinon العباد اللي متواجدين في شراقه ولا موالفين يجوا لشراقه، كاين point de vente تلقاو فيه الكتاب هذاك اللي هي المكتبة الخضراء، نحط l'adresse تاعها في ال description تانيك bien sûr ال map تاعها جاي. المهم خرجت كتاب، suivez la page officielle تاع فيها كاع les informations وتشروه تانيك من تم. وشكرا على الدعم، وان شاء الله تكون عجبتكم l'histoire تاع كيفاش كتبت الكتاب. هيا هذا ما كان، سلام.